ايه بعد الباص loot كل شيء، بعد نتفاهم على بعد هذول. بس الله ما يستر هن ينزلوا معنا كمان بعد الباص. في واحد بس نزل. في واحد نزل هون. السلام عليكم أيوة. ورحمة الله. في واحد نزل هون، ايوه اخذ منطقتك. فيديو جديد، حلقة جديدة عن أنا نازل Fortnite معكم. gameplay خرافي. طبعا اذا كنت عم بتتابعنا على البث المباشر bot هذا فاكيد قاعد يمشي، مش 100% قاعد انت مكسر ولا استمتعت مسوي شيء. بالمشاهدة واستمتعت بالجيمات هاي. اما اذا ما كنت متابعني رح تحس الفيديوهات ما فيها اي شيء، بس ولا ان شاء الله تلمس هي كمية الابداع الموجودة بهذه الفيديوهات. مشاهدة ممتعة لنهاية الفيديو، وطبعا ما تنسى تدعم ال like والاشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخذت كاروتو. هي AR. طلعوا عندكم على الخريطة وين موجودين. واحد مات. وين؟ فيكم هيك. اوه في ناس غاد. دمجوا الشباب. واحد knock. وربي one shot. في واحد عندي. مين خلصني يا زلمة؟ مين انت كمان؟ شباب في واحد من بعيد ضربني هنا. ايوه عند الحجر. ايوه عندي. مات. في واحد ثاني. واحد knock. بالمي. وهنيك. وينه؟ هو عندي، تعال شوف بده يضربني، قتلني، قتلته. مات. مات. لا ضايل انا، هي واحد. في واحد، في ضايل واحد، في بالمي واحد. كمان. مين قتله؟ knock هذا. كم واحد صار؟ في team ورا. هذا هو هون، هون عندي، هون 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 هون. في team، في team ورا. تمام خلاص قتلناهم. في هاد team تاني حبيبي. قلت لك في team ورا. هدول تيمين، تيمين. انا قتلت اربعة ولسه في كمان عالم. في team ورا يا شباب بالمدينة، مش شايفينه. مات مات. في حدا بيضرب علي خيو. في حدا بيضرب علي من هنا، من عند الجزيرة، خص حسين. okay شفته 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 شفته. شفته انا. مين قاعد يطخ علي؟ لك من هنيك، من هنيك. شفته شفته ما شفته. معنا هلا بقى sniper. ايه مو مسطرة معلم، ما بده. يلعن ام ال aim. كم squad يا زلمة ما عاد يخلصوا. مات مات. وحش. ايش قصة الناس؟ انت سبعة انا. لقيت الأربعة. انا اثنين. 13 kill معنا. مليان. What is happening? اجوا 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 اجوا. اجا اجا اجوك اجوك. وينهم؟ هون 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 هون. سلاح. عن حظك. يا الله. يا شباب الله يلعن. في هذا one shot، هذا one shot، واحد هذا one knock. shot. واحد knock. راحوا كلهم، وينهم؟ لك حسين بعاد بعاد، وين رايح انت؟ انت في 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 هذا دايما سولو. لا والله team. اصبر اصبر ابني ابني. team. واحد knock. وحش يسعد ربك. انا باشا شابوش. انا باشا مش معك. روح. ايوه روح. قنابل، ايوه ايوه قنابل. دمج. يا حرام. مين هاد خرطنا قاصف RPG من عند سنسفيلي؟ نزلت وحش. راحوا. ايه واحد ضل، واحد سولو. الأربعة قدامنا كلهم. okay okay اربق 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 قنابل بس ارمي على السوا. خرطت. معك معك RPG، معك سيلفستر؟ ايه معي معي. رمى رمى ما قنابل، هرب هرب. يا بيي دمجني يلعن. 100. واحد 150. والله كانت headshot اقسم بالله. وين الثانيين؟ عاد افهم. بصيت له. والله انك واحد. جبت واحد 115. واحد 150. ال 100 وفوق، ال 100 وفوق. ايوه ايوه. Knock ثاني. ضل واحد. دمجته كثير. دمجته 45. الثاني عندك حمام. تمام ضل واحد ضل واحد ضل واحد ضل واحد. ضل واحد مدمج على الاخير، دمجته. لا يقتلني. جيتك فزعه. one shot one shot one shot. تمام تمام فوقك. خلص GG. GG. كفو. بالله شوف كم kill انا، بالله عليك بالله شوف كم kill. مات حسين. ما عاد knock. وين شريكو هاد؟ ما بعرف. نزل نزل خلي نزل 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 نزل. عندي عندي. ما كرت. يا ما عاد drum gun. ما البطاقة وين جاي شكله؟ هاي كرت تبعت شو اسمه تبعت الخزينة، بنروح ناخذها. ايه ايه مع drum gun drum gun. امشي امشي. ال drum gun انت خذه، انا ما بدي اياه. اخذته اخذته. شو اسمه هاي drum gun معه؟ والله استغربت. خذ خذ مني خذ مني خذ مني انت. انزل انزل شوي. لا لا طول بالك قبل ما انزل، طول بالك، خلينا نوقف انا هون. هي هون محل الكرتة، هون بهالشوف هي عند الباص. كسر جنب الباص الارضيات بنزل لعنده، بس خليه يخلص ال zone يسكر بعدين ننزل. تعال هون حسين. What? ليش تفكر علي؟ كول. في واحد عم بضرب. وين؟ هذا هو بالمي. البحر البحر البحر. لا انت راح انزل ورا. ما معي drum gun. قرب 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 قرب. سوق سوق. بعد اعطيني اعطيني سوق اعطيني. في ناس فوق الجبل، في ناس فوق الجبل. وين؟ ان شاء الله ما يكون في حدا هون. هذاك هذاك وين؟ وين؟ حلي شوي ما شيء شيء بدل. ليش هيك بتصوم مثل السكران؟ وين رحت بعد على ال zone؟ روح على ال zone. بس مشان ما يضربونا ما يدمجونا، عرفت كيف؟ ما في حدا. وينه؟ يا والله كان موجود، لا تخليني اروح لعنده. انزل محل ما اشرت لك حسين. حسين انزل محل ما اشرت لك هون على هي القمة هي. خلص طردنا الطيارة من عندك. تعالوا هدول اللي جايين لحقونا من هون. هلا هدول جايين من هالطرف. حبيبي يا welcome. والله 23 ورا اجره بالضبط. بتبيتها تصدق؟ I know. يا اخي عطني headshot بنزل لك اثنين يا شيخ. تاخذ. وينه؟ في حدا بيضربني، واحد ثاني طول بالك. في حدا بال zone، بال zone بيضربنا. بال zone؟ بال zone هنيك. والله ماشي يا شيخ. بدي اطلع اقتله للكلب اللي عارف يضربني من ال zone. ولا اتركه؟ في launch pad عندي؟ ايه عندي launch pad، بحط هون launch pad اطير لعنده، اشوفه هون عم بيضربه اجي. طلع عم يضرب، شايفه؟ سمكة. واحد اكل 150 هونيك. مات مات مات. سمكة ثالثة. ايه ايه زبط غلط زبط غلط، خليك خليك بجيب شمال، لا بجيب sniper. شلت له ال shield خالص. جبته 100 خالص. ايه شكله راح جبل هونيك، معي launch pad معك launch pad. في واحد هون لحاله. طلع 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 هذا هذا حسين حسين هذا حسين حسين بسرعة حسين انت sniper يلعب. يا اخي متأخر مرة عشان البنك. باركين بجوجحانات الشباب، كل واحد يطلع والثاني ينزل. انا حلو بعطي بالاسود بس headshot. طلع حسين قال بيقول لي قال لي رايح طلع الخايف. ازت له قنابل؟ قتلت ثاني. ازت له قنابل. مري مري مري. كيف عليك؟ 600. انا دخلت لعنده، عرفت كيف؟ هذا هو نشع على 150. قلته بس ما تستفيد. طبعا خلينا هي لان ما عندك بعرف مني. جنتي اعطيني بقى. اعطيني مني. ما بعرف جي انتبه. اعطيني مني. knock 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 knock. هو هون خذ ال RPG في ايدك، خذ ال RPG في ايدك. ما بدي ال RPG، تاخذ ال big shield، خذ انا هات لي. اخذت ال big shield، تعال تعال في معي ثلاثة big shield. كثير راح درعم عليه، درعم عليه. يا يطلع طيب خليه يروح بال launch pad، الله يسامحك. ان شاء الله انا اذا اليوم لقيت سلاح هقاتل فيه. ان شاء الله اقدر اطلع من المنطقة اللي انا فيها، بس حاسس حالي تايه. انا راح مش عارف، هاي لعبة جديدة علي، مش فورتنايت. لما تنزل مع اهل العرق. مين اللي رمى؟ انا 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 اكلت واحد صح؟ لا بس انا قتلت خلص واحد. انت حكيت لي ساعة ربه، فاكيد انا خلص. انضم، ما بعرف مين علنا على المجموعة. شو اسمه اللي كان معانا؟ وهذا اللي عندي ايش اسوي فيه انا؟ انا مش شايف. يلعن جدة ابو وجه ام ابوه. وين وين شفت وين شفت؟ ايه اخذني، ايه. موت يا كلب موت. يلا سيلفستر اقتلوهم كلهم. ها خلاص ابشر، بس خليني اقتلوا skeleton النهلي اذا ما مات هذا. ما معك shotgun؟ ما معك shotgun. وحش. ايه ايه. وصل وصل. وحش. انت شايف انه انا ما معي ولا جنس الرصاص؟ صير اذبحه. نعم، ما عندي مي، ما عندي assault، ما عندي اي شيء. تقول لك المي نزل. وحش. يسعد دينك finish، هذا يفنشني. خذ tactical. طاح وصل. ما ضل غير. تقريبا one shot، مش one shot. ايش؟ يا سلام يا سلام. رصاص يا شباب. اساطير. خلص خلص. في واحد. وانا قتلته. في واحد، في واحد. في واحد، في واحد. نزلته 100، قتلته. معلم تكنيك، مع انك حرامي ال shotgun، بس ما لك، ما علاقة كثير معك. خليني مثل زي ما يقولوا انه انا احسن منك. وهون نعم ابوك. حرام. ايش رايكم ان اشبعه بال minigun؟ في واحد نزل هون على اليمين. ايش رايكم نروح شوي على ال zone؟ روح روح. انا راح اسلي عليهم شوي بالقواصف ال RPG، انتوا روحوا قدامي. حدا يعطيني قواصف RPG؟ هذاك ال 12 اللي معي. اعطيتكم يا زتيت ما ضل عندي انا. عم بيضربوا علي بس انا، ها؟ روحوا روحوا، انا عم بغطيكم، روحوا. خلي خليكم، عم اجيبهم غدر، okay؟ ما ضل عندي قواذف يا شيخ. طيب عندي عندي شافوني. خسرت ولا فزتوا؟ حنفوز. الاثنين في عندي اثنين one shot. في واحد هون دمه ابيض. الضاي. هاي. انا one shot. دقيقة يا عمر دقيقة. نزلت اول واحد knock. هو كله. لا هذا انا دمجته، خص لا تقلينه انت. ضل واحد منهم بس. قتلته. ذبحتهم ذبح بالمينيجن. كانوا 3 إلى 4. بيكون لهم خلص الفيديو، شكرا لحسن المتابعة، نشوفكم فيديو جديد، bye bye. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.